يا اخي في شيء غريب قاعد يصير في الثلاجة بس ما ادري وش. اقول هل عندك وسوسة وعطني مويه بسرعة. عطني مويه يخلص. تبي مويه؟ هذه مويه قبل شوي صفيت امسك. خيرا يا موسوس. Another day is dawning, a new song on the air. A brand new hope is forming, adventure take me there. It's a new day for me. I feel it in my bones, I feel alive, I am set free. It's a new day for me. And nothing in this world will interfere. This is my year. I've been watching closely now, been looking for a sign. And I can feel inside of me that this season is mine. Whoa, whoa. Feels so good to be alive, the sun upon my face. I tell you this will be the year that I will find my place. والله يا امس حلمت حلم اعوذ بالله، كابوس شيء. قمت من النوم مرة خايف، بس الحمد لله واحد ما يدري، تعوذ من الشيطان بس مبروك زينة. والله امس نومتي مخيسة يا ظهري، اقسم بالله سريركم مخيسة ذا. خلك من ذا السرير الحين. امس اشوف في الثلاجة في صحن فاضي ابيض. وش ذا الصحن الفاضي؟ من اللي حاط صحن فاضي في الثلاجة؟ قصدك عقب الغداء؟ ما ادري، صحن فاضي شفته في الثلاجة استغربت. طعمه عقب الغداء فاضي ليش؟ ما ادري، عقبك؟ لا والله ما ادري. غريبة. ورا ما تفطر. ايه اكلمك، ورا ما تفطر. ورا ما تفطر. اخي والله شبعان. شبعان؟ الصباح وشبعان. لا خلصت انا. واحد منكم يغسل ها؟ تعال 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 كذا. والله معليش. يلا. الحمد لله. وين كنت امس؟ وش يا اخوي وين بكون؟ جاوب، وين كنت امس فيه؟ في البيت يعني، وين بكون؟ في الليل وين كنت فيه؟ نايم يا اخوي، وخر بس. اعترف اعترف. وخر بس. والله ما يحسب لك. بيموت بيموت. لا لا لا. البوكس. شوف شوف الهيد حقك خلاص بيموت. حدك. موت. صدقني عاد المرة بفوز. صح. خلاص يبغى خسران خسران. خلاص انا فاز. شوف شوف طاقتي، شوف طاقتي. البوكس. واحدة واحدة واحدة. القم. لا لا خله، هو بكره بيجي خلاص انا بعطيه الاشياء. شوف الهيد حقك خلاص بيموت. اوه يا اللقطة. طيحت ترى. خير ما جبت لي؟ حبيبي الثلاجة مليانة، راح اخذ لك. ايه جلس اصبر يا اخوي، بروح اجيب لي وقف اللعبة شوي. Oh, he missed that kick. Nice left hand. ليش ما انتظرتني؟ والله ما انتظرت كذا يا حبيبي، تعال يلا يا حبيبي. معليش ال game ذا ما يحسب حبيبي لك ترى. ما حد قالك تروح حبيبي. ما يحسب لك. ايه ابلع. يحسب لك، والله ما يحسب لك. لك. عد ال game بالله. كذا كذا. حداك. بينك. من وين جبت هذا العصير؟ اوه يا البوكس. عبد الله، العصير هذا من وين جبته؟ من الثلاجة. يعني من وين؟ انا رايح الثلاجة امس ولاقيه منكب بالعصير. يعني وين بلقاه؟ يعني الثلاجة يعني بيطير هو. دحوم دحوم. نعم ايش تبي؟ ساعة انت شوف فيه برجر في الثلاجة كذا، اول ما تفتح الثلاجة تلقاها فوق كذا، حاطها امس. جبها لي بسرعة بسرعة. ترى ما لقيت البرجر حقتك، وين حاطها؟ ما لقيت شيء يا اخوي، اول ما تفتح الثلاجة فوق. يا اخي والله ما دورت ما لقيت شيء يا اخي. واذا جيت ولقيتها الله يا اخي لازم اجي. الله. ثلاجة رخيصة. وين برجري؟ قايل لك دورته وما لقيته. ازعجتونا انتم سعود، كل شوي يضيع لكم شيء وشكلكم انتم اللي تاكلونه. سوي فله انت. سوي فله انت. انت ثاني مرة دور برجر زين بس. بندور يا اخوي، شيك زعلت. ايش ذا؟ خير؟ وش قاعد تاكل؟ برجر. اي برجر، ادري برجر، حقتي ذي. ايش حقتك؟ الحين لقيت الثلاجة وحميتها وكلتها. تستهبل يا حبيبي، لي ساعتين قاعد ادورها في الثلاجة. قسم بالله لقيتها في الثلاجة قبل شوي والله. يا اخي روح اشتري لك، في محل جنبنا هنا يبيعها ب5 ريال. خلاص يا اخوي كذا غلطنا. حبي وش عقبه بعد ما عرمتها؟ في بوفية منصور هنا رحها ب5 ريال. طيب اسمع، كل بس خلاص لا تشغلني. بس اسمعني زين. اسمعني زين. والله العظيم لي يومين او 3 ايام اشك ان في شيء في الثلاجة، اشياء تختفي وترجع، واسمع اصوات. ادري ما راح تصدقني بالاستهبال، بس والله العظيم اني كم يوم. وهذه الاشياء قاعدة تصير. ما ادري وش نسوي صراحة، شيء يخوف. ولا حد، ما ادري، عجزت. بلا وسوسه بس. وين كاتشب؟ اسمعني، بسوي تجربه بس اتمنى تساعدني. اسمعني بس لو مرة. اسمعني زين والله. اسمع. ابى اخذ صحن فيه اكل، طيب، ونحطه في الثلاجة ونشوف ايش يصير. اذا ما صار شيء انا كذاب. لا تضحك والله العظيم ان فيها شيء. يلا بعطيك على جوك، يلا نسويها، يلا خلنا. انا اجيب الصحن وبسوي كل شيء، بس اتمنى تكون معي، okay؟ اي بصير معك. هذا صحن وهذه تونه، okay؟ ما ادري انك ما راح تصدقني. حطه في الثلاجة وقدام عيونك نشوف ايش يصير. يلا قم معي. على الاقل خلني اخلص البرجر. يا ابن الحلال قم، مو وقت والله، قم. اسمع، هذا صحن التونة، حطه جوا وبنطلع وبنشوف ايش يصير. حطه. خلاص؟ شفت؟ قلت لك الثلاجة فيها شيء. دورة. اختفى الصحن، اختفى. قايل لك. طيب وش رايك نجيب واحد ندخله جوا؟ صاحي تدخل واحد جوا، نتخلص من الثلاجة وخلاص. يا اخي فيها شيء يا اخي، قاعد تخفي الاشياء، تبي تدخل احد يختفي. يا اخي نجيب واحد دحوم صغير، والله صغير. انا ما راح، اسمعني، ما راح ارتاح في حياتي الا لين اعرف وين تروح الاغراض. وإذا اختفى؟ انت كم لك يوم لحظة الشيء؟ 3-4 ايام كذا الاشياء تختفي. اسمعني، بروح اجيبه. اسمع، نتخلص من الثلاجة وخلاص. يا اخي اسمع، بروح اجيبه يا اخي. طيب اسمعني، لو اختفى شو تسوي؟ مستحيل يختفي، هذه الثلاجة حدها تونة ولا شيء ثاني برجر، بس دحوم مستحيل تاخذه. يا اخي كبير كذا، مستحيل تاخذ انسان. انت المسؤول. روح نادي، بس انت المسؤول. دحوم، قم تكفى، قم عندنا شيء، عندنا شيء تعال. تعال دحوم. اسمعني، ادري مو بوقتك، بس اسمع، بنسوي تحدي في الثلاجة، أكثر واحد يجلس في الثلاجة له 500 ريال. إيه بس بشرط، اسمع، تعلمنا وش يصير داخل الثلاجة، وإذا ما قدرت تتحمل طق باب الثلاجة ونفتح لك. واثق فيك، إن شاء الله بتجيب 500 ريال. طيب خلينا نطلع الأغراض بس، إن شاء الله يكون تحدي حلو. خلاص؟ تجلس هنا، تعال. ما ادري ايش جوكم في الوقت تحدي، بس يلا. تعال ادخل الحين، بس شوف اي شيء يصير تعلمنا، واذا ما قدرت زي ما قلت لك طق الباب. يلا خليك على جنب، راقب، ها، حاول تراقب الاغراض. طيب. يلا مستعد؟ يلا بسم الله، سكر الثلاجة. جوز من البداية. يلا. ايش صار؟ دحوم. دحوم راح، كله منك صاحب الفكرة. دحوم راح. كله منك، انت السبب. ناظرني، انت السبب. لا، دحوم. اسمع، ما لنا الا حل واحد، ندخل كلنا الثلاثة في الثلاجة. اسمع، انت خلي الدحوم يروح، ما بنروح كلنا. اسكت خلني حبيبي، الثلاجة خربت حياتنا وما راح ارتاح الين اشوف نهايتها. بروح اجيب عبد الله، اذا ما تبي تجلس معنا اجلس في البيت هنا لحالك. عبد الله قايم، قم تكفى، عندنا مشوار مهم، تكفى قم. ايش فيكم انتم يا اخوي؟ ايش فيكم؟ قوميني. اسمع عبد الله، الموضوع شوي غريب. الثلاجة أي شيء ندخله فيها تخفيه. قبل شوي دخلنا دحومي أخفته، فقررنا كنا الثلاثة ندخل. اقول بلا استهبال، مسوي مقلب. يا أخي وش مقلب، أنت تستهبل؟ هذا وقتها الحين، أقول لك دحومي رايح، تجي تقولي مقلب، تدخل غصب. روح لحالكم، انا بعيش حياتي يا حبيبي. يا اخي مو بوقت الحين تتخلى عنه، تفهم ولا لا؟ احنا اخوان لازم نروح مع بعض. دحوم الحين في مكان بعيد واكيد يحتاجه، تفهم ولا لا؟ أقول اسمعوا خلاص، ما لنا إلا حل واحد، الحين نشيل أغراض كلنا وندخل. بسرعة. امسك امسك. مستعدين؟ آه.